اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير على خير. جيت معكم اليوم بفيديو جديد. في هذا الفيديو جيت نشارك معكم التجربه ديالي في ستاج، يعني ملي دوزتو في الاسعافات او في ليرجونس. يعني بزاف اللي طلبوا مني انني كيف ما دويت على دي سيرفيس اخرين ندوي لكم حتى على التجربه ديالي في ليرجونس، وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو كنتمنى انه يفيدكم. بالنسبه للاسئله اللي كيجوني بهذا الخصوص، كيفاش كتكون خدمه في لارجونس، كيفاش جاتك، كيفاش دوزتي في ستاج، كيفاش قدرتي تولفيه، يعني بزاف د الحوايج بحال هكذا. فاول حاجه، فمن بين زعما لي سيرفيس اللي كيعجبوني واللي كنلقى راسي فيهم واللي كيعجبني انني نخدم فيهم، وديجا قلتها لكم، هو لارجونس. ولو يعني ان بزاف ديال البنات فما كيبغيوش الخدمه في لارجونس، كيتفاداو لارجونس. علاش؟ حيت كتكون فيه الخدمه بزاف، ما كترتاحيش فيه بزاف. يعني فريمون يعني ملي كتدخلي او ملي كتدخل السيرفيس وانت في الخدمه ما كتريتيش. يعني راه ممكن في نص النهار ديال السطاج يدوزو عندك الالاف ديال البشر، في عكس ديال لي سيرفيس الاخرين. لي سيرفيس اخرين كتكوني انك كدوزي تريتمون، كتبقاي تاخدي لي كونسطونج كل ساعه اولا كل ساعتين وصافي. هذه الخدمه اللي كتكون حالات كيكونوا دي سوان، اللي كيكونوا دي سوان خفاف كيداروا في الصباح الا كان عندك ستاج في الصباح. اما بالنسبه للارجونس فراه فيه كل شيء، فيه تريتمون، فيه لي زانجيكسيون، فيه لي سوان، فيه الخياطه، فيه صالة شوكاج داخله حتى في لارجونس، فيه الناس كيجيو يعني كيكون لا راديولوجي حدا لارجونس، يعني كيكونوا مهرسين اولا شي حاجه خصهم يديروا لا راديو، كتمشي ديهم لا راديو. يعني فيه الخدمه بزاف. كيعجبني انا لارجونس علاش؟ حيت هو البوابه ديال لي سيرفيس كاملين. يعني داكشي اللي غادي دوزي في لي سيرفيس كاملين، لا في الميديسين، لا في تروماتو، لا في يعني في ماترنيتي، لا في لا ريانيماسيون، لا في البلوك، لا كلشي كيدوز من لارجونس. اول باب كيدخلوا منه هو لارجونس. يعني فاش كتكوني انت ستاج في لارجونس كيدوزو عندك انت الاولى، عاد من تما كيتفرقوا على لي سيرفيس. يعني الحالات اللي غتشوفي في لي سيرفيس كاملين غتشوفيهم في لارجونس. هادشي علاش يعني من الافضل انك دوزي لي سيرفيس كاملين، دوزي فيهم ستاج وتخلي اخر سيرفيس دوزي فيه ستاج هو مستعجلات. علاش؟ حيت خاصك تكوني عارفه بزاف ديال لاكا باش ملي كتجي تما كتحطي فيهم. اول حاجه كتكون في لارجونس هي كيكونوا لي زانجيكسيون، يعني اللي جا كيتخاد ليه يعني ما كاينش لي ميديكامون هكا كومبريمي او شي حاجه، كلشي كتخدم بلي زانجيكسيون انتراميسكولار انترافينوز او سوكيتاني. بحال ملي كتكون الساط يعني سيروم اونتي تيتانيك، البرا ديال الكرش الا كان شي واحد مضروب او خيط. يعني هادشي باش كتخدمي بلا سيروم كدوزي، يعني كتكوني خدامه بسيروم صالي، او كتخدمي بجي 5 جي 10 جي 30. بالنسبه للجي 5 والجي 10 فهو سيروم يعني غليكوزي، كيتخاد يعني جي 5 كنقولوا جي، كنختصروا جي 5 جي 10. بالنسبه لجي 30 فكنعطيوه للناس اللي كيكون مثلا عندهم غيبوبه ديال السكر، اللي طاح لهم السكر اكثر من القياس، فكنعطيوهم جي 30 حيت يعني مجهد وباش دغيا كيطلع لهم كيتقاد لهم السكر ديالو. كنخدموا حوايج اخرين، كنخدموا لي سوان بزاف د الحوايج، يعني كتسواني بزاف د الحوايج. كنخدموا الكابس، يعني شي واحد مهرس او شي واحد يعني كيجي خاصو مثلا يدخل البلوك يدير العمليه ديال الحديد، يعني كنترونسفيريوه للبلوك. كنخدموا يعني بزاف د الحوايج. كتخدموا الخياطه، انكم كتخيطوا كيف قلت لكم، فراه عشيه كافيه انك تشوفي بزاف د الحالات. وباش كيعجبنا لارجونس بزاف كتكتشفي فيه بزاف ديال لاكا، ديما فيه الجديد، ديما كتكتشفي فيه دي كا لي جداد اللي ما غتقدري ما تشوفيهمش انت في لي سيرفيس الاخرين. علاش؟ حيت كاينين يعني شي حوايج اللي ما كيكونوش في لوبيتال كيكون ترونسفير لوبيتال اخر للسي اتش. داكشي علاش يعني في لارجونس كتشوفي الحالات يعني كما قلت لكم غراف، كتشوفي دي زاكسيدون غراف. يعني نص نهار واحد كافي انك تشوفي بزاف ديال هكا وتعلمي فيه بزاف ديال الحوايج. فالا ما كنتيش كتزعمي انك ديري انك تاخدي مثلا او ديري انجكسيون انترافينوز، ففي لارجونس كتولي كديريها. مثلا ما كتزعميش على الخياطه، فلارجونس ضروري كتحطي في ديكا انك كتخيطي، يعني كتشوفي كديري لا سوان، كتحطي في يعني في شي مواقف اللي كتكوني يعني كيجيبوا لك ناس ميتين، يعني دي مواقف يعني شي مواقف اللي انك انت كتكلفي انك واحد الشخص كيموت يا عندكم يا جمعيات وكديه لامور. يعني راه فيها بزاف د الحوايج، فريمون كتعلمي فيها بزاف د الحوايج. كيف قلت لكم كاين عندنا صال شوكاج، يعني في حاله كانت لا ريانيماسيون عامره فكنخليو عندنا دوك الناس يعني اللي محتاجين انهم لاغيا كيكونوا في صال شوكاج. يعني حتى هو كيكون يعني كتكون خدمه يعني بحال خدامه في لا ريانيماسيون. كيكونوا يعني شي ناس انهم حاولوا ينتحروا كيدير لهم غسيل المعده، يعني كاينين دي زاكسيدو كي قلت لكم غراف كتشوفيهم ديكا غراف.
ولكن راه فريمون البنات راه او الولاد، يعني كنهضر اون جينيرال، فراه غتعلموا في لاغجونس بزاف ديال الحوايج. فهو اكثر سيرفيس انا محبب ليا واللي كنخدم فيه بزاف واللي كنكون فيه اكتيف بزاف واللي كنعطي فيه بزاف. عندكم راه كما قلت لكم راه عندكم لا ريانيماسيون، عندكم العنايه المركزه، يعني اكثر هادو لي سيرفيس اللي فيهم الخدمه بزاف، اللي كيكون عليك الضغط بزاف، ما تجلسيش وما كترتاحيش نهائيا. ولكن انا هاد لي سيرفيس هما العزاز عليا، حيتاش كتبقاي اكتيف، حيتاش اصلا كتبقاي تعلمي فيهم دي كا جداد. ديما كيكون عندك لي كا جداد سبيسيال ما غتشوفيهمش في لي سيرفيس الاخرين، يعني ديما كتبقاي تعلمي حوايج جداد، ما كتبقايش يعني محصوره في نفس المرضى او نفس لي كا كتبقاي تشوفيهم اليوم وغدا وبعدو. لا، ديما كتشوفي حوايج جداد، وهذا الشيء اللي جديد فانه كيفيدك انت في الكارير ديالك او انت. فكتلقى راسك يعني شفتي شحال من حاله فاش كتمشي تخدم كيحطوك في اي سيرفيس كتلقى راسك كتعطي فيه اي كاجاتك، ما كتبقاش تجيك مثلا ما مدوش لاجونس او شي حاجه تشوف غير واحد محلوله ليه رجلو او طايره ليه رجلو او طايره ليه يدو فكتشوكا او كيتبان لك هادشي. لا، كتكون هادشي دوزتيه. من بين الحوايج اللي فيه عاوتاني انا كتحط ان الناس كيموتوا لك في يدك، يعني ان الناس كيموتوا قدامك، ان الناس كيجيو ميتين، انك كتكلف ان فاش كيموت شي واحد باش انك تديه لامور فكتمشي. يعني راه كنا كنديو الناس لامور، يعني راه كندوز الستاج في لارجونس حتى بالليل، وكنا يعني بالليل وكنمشيو كنديو الناس لامور، يعني كدوزي من واحد الطريق اللي ديجا مظلمه ما بين لارجونس ولامور وما فيهاش الضو، وكتمشي داك الميت وكتوصلي لامور وكتحلي الفريغو كديري فيه وكترجعيه. راه فريمون هادشي كيزيد يقوي شخصيتك، وهادشي كيزيد انه يغير من شخصيتك، هادشي كيزيد انك كيخليك انك تحدي بزاف الحوايج، انك تحدى بزاف الحوايج، انك تحدى اول حاجه داك المخاوف ديالك، انا كيف قلت لكم شخصيتك كتقوى. فبالنسبه لي النصيحه اللي غادي نعطيكم هو ضروري انكم دوزوا لي سيرفيس الاخرين، عاد دوزوا لاغجونس، ما تبداوش بلاغجونس حيتاش هي الصراحه تبداو بها كتبداي شويه بشويه، ولكن فاش كدوز لي سيرفيس الاخرين عاد كتجي لارجونس كتلقى راسك بعدا شديتي الخدمه ديال شحال مثلا تروماتو ميديسين ماتيرنيتي لا ريانيماسيون عاد تجي لارجونس. يعني كتلقى راسك فاش جيتي لارجونس غير غتدخل غتبدا خدام فيها مزيان وغتمشي وغادي تزيد انا. ولكن الا بديتي بها من الاول ان كتدخل باقي ما عرفتي شي حاجه فكتبلوكي، يعني فعوض ما انك تتعلم ولارجونس هي اللي كتزيد تحكك وكتزيد انها تخليك انك تزيد تخدم وانك تزيد تستافد حوايج اخرين، غتلقى راسك انت باقي ديك لا باز ما عندكش، ويلاه غتبدا تتعلم ديك الحوايج اللي لا باز، يعني فعوض ما انك تزيد للقدام حيت هي كتزيد تشوف بها حوايج جداد. هادو بالنسبه للايجابيات اللي كاينين في لارجونس. بالنسبه للسلبيات اللي كاينين ديال هاد السيرفيس هو انك كتكوني او انك كتكون في احتكاك مع الناس بزاف، العكس ديال لي سيرفيس الاخرين. لي سيرفيس الاخرين كتكون احتكاك اغلبيه مع المريض وقليل مع عائلته، وفي وقت الزياره فاش كتكون الزياره فكتكونوا نتوما في الصال ديالكم صال دغوبو، يعني الا جاو عيطوا لكم على شي حاجه لي كونستانج او السيروم تحبس او شي حاجه بحال هكا اللي كتقدروا انكم تحتكوا مع العائله المريض، ولكن اغلبيه كتكونوا يعني بعاد. بالنسبه للارجونس فكتكونوا احتكاك مع الناس بزاف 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 بزاف، وهذا الشيء عنده حوايج ايجابيين وعنده حوايج سلبيين. فمن السلبيات انهم كتلقى واحد الانسان جاي معصب للوبيطال كيجي كيبرد فيك انت غديدو او انت كيجي كيبدا يغوت عليك كيبدا يعرفك. ترى الفيديو اللي كنت هضرت لكم على الاعتداءات اللي كنت تعرضت لهم اللي كتعرضوا لهم في السطاج فاغلبيتهم كانوا في لارجونس، حيت هو فين كتكوني احتكاك مع الناس كيف قلت لكم كتكون جميع الطبقات، يعني راه الناس اللي واعيين الناس اللي مثقفين الناس جميع الفئات. كاينين الناس كيجيو فريمون يعني لارجونس وكيقدروك وكيحترموك وكيعطوك قيمه وكيهضروا معاك زوين وكيدعوا معاك فريمون كيقدروك كانسان. وكاين اللي هو اصلا جاي حاقد على لي زانفيرميير وعلى لي ميدسان، جاي داخل فيك طول العرض كيعرفك. كاين اللي جاي باغي يضربك مع دخلت الباب انت ما درتي ليه حتى شي حاجه. كاين اللي جاي كيعرفك، كاين اللي غيبدا يقول لك كون عطيتك الفلوس كون سبقتيني وخدمتي ليا. كاين اللي غيجي غيبغي يعطيك الفلوس يقول لك هاكي غتسبقيني. غتعرضوا فيه بزاف يعني غتعرضوا فيه الاحتقار، غتعرضوا فيه الاهانات، غتعرضوا فيه الاعتداءات، ولكن فريمون انه كتعلموا فيه بزاف. يعني من جانب اخر انكم كتعلموا، من جانب اخر انهم حتى هاد الحوايج السلبيه كيزيدوا يقويوكم شخصيتكم كيزيدوا بكم القدام. يعني نتوما ديما ديك الحوايج السلبيين حاولوا انكم تاخذوهم يعني تستافدوا منهم بطريقه ايجابيه ليكم نتومايا. فريمون كيكون بزاف كيف قلت لكم يعني ويا ويلك كيجي شي مريض يدخل ويلقاك انت جالسه بحالك بحال الناس كتاكلي مثلا او كتشربي او باغا تمشي غير الطواليت. راه كاين شي وقت اللي كتكون فريمون الخدمه بزاف في لارجونس، ملي كتدخلي وانت كتخدمي ما كيكون عندك وقت لا باش تاكلي لا باش تشربي لا باش تمشي حتى انت غير الطواليت لا حتى شي حاجه، كتبقاي من تدخلي وانت تخدمي. ويقدر يجي واحد المريض داخل يلا السيرفيس تكرمش ويلقاك انت غير شاده كتاكلي شي حاجه او كتشربي غير الماء ويجي ويشبع فيك معيور بدا لك انا كنموت وانت كتاكلي وما مسوقاش ليا وما عارفش انك انت كتشدك السخفه. راه فريمون شي اوقات اللي في لارونس راه كتشدك السخفه ديال الجوع.
يعني كيكون فيك الجوع لدرجه انك كتشدك السخفه وما كاينش اللي كيرحمك وما كاينش اللي كيعاتقك وما كاينش، يعني ما عدا الا مشيتي خرجتي على برا لوبيطال تلوحي عليك شي جاكيت ولا شي حاجه فوق التوني ديالك وتخرجي تاكلي على برا وترجعي بالزربه، اولا انك تمشي تسدي عليك في شي صال ما فاتي شي واحد وتاكلي بالزربه وتجي. اما من غير هادشي زعما تبغي غير ديري شي حاجه في فمك راه كيشوفوك ما كيعذروكش ما كيرحموكش، بحال انت ماشي انسان، بحال ماشي انت راه ما كيقدروش انك انت من واحد ما عرفت شحال من ساعه ملي انت دخلتي وانت كضربي تماره وانت ما ريتيتيش وما جلستيش ما كيقدروكش نهائيا. وكاينين الناس اللي كيقدروك كيقولوا لك لا بنتي او لا اختي غير كولي ماشي مشكل غير اكولي اختي وانا غنتسناك وهذا، يعني كيقدروك انك انت انسانه. ولكن الاغلبيه ما كيقدروش هذا الشيء. فيعني انت واقفه يعني كتسواني ليه او كديري ليه لانجيكسيون او شي حاجه وانت شادك السقف ولا صال كدور بك شحال من يعني هادشي ما كيطراش ينطرا. يعني حنا كاع ليكيب اللي كنا في لارجونس لا دراري لا بنات صافي السقفه كتشدك وهما ما كيقدروكش. ما عاد بعد المرات كنا كنديروا النوبه كل مره كيسلت واحد كيمشي ياكل دغيا ويجي باش هكا يمشي الاخر. كيف قلت لكم يعني كيما كتكوني احتكاك مع الناس بزاف فيما كتعرضي بزاف الحوايج. ولكن كاين شي ناس اللي فريمون كيقدروك. راه كنقول ان الناس راه مخلطين، ولكن تكونوا معولين في لارجونس. يعني فاش انك غدوزي في ستاج غتعولي انك غتشوفي ديكا يعني غراف اللي عمرهم ما يطيحوا لك في بالك. غادي تعرفي انك او غتعرف انك غادي تشوكا في بزاف الحوايج. غتشوف ديكا غراف داكشي بحال الافلام ديال الاكشن، شي حوايج اللي هذا طايره ليه رجلو جاي شاد، هذا طاير ليه صبعو، هذا طاير ليه يدو، هذا داير اكسيدون محلوله ليه راسو، هذا يعني شي حوايج اللي بزاف داك الحوايج اللي كتشوفها في شي فيلم ديال الاكشن يعني ما كتقدرش تشوفهم كدرك عينيك كتسد عينيك وكدرك غتشوفهم قدامك. غتحط في ناس قدامك غيموتوا لك في ايديك، ناس غيجيو ميتين، ناس منتحرين في واحد الحالات يعني يرثى لها. يعني غتشوف بزاف د الحوايج. ولكن هادشي راه غيفيدك بزاف في الكارير ديالك، غيفيدك في خدمتك، غيفيدك في شخصيتك. كيف ما غادي يعني غتعرضوا الاهانات، الاحتقار، العنف، بزاف د الحوايج اخرين. يعني تكونوا موجهين راسكم لهذا الشيء كامل. وكيف قلت لكم انكم تخليوا لارجونس هو اخر سيرفيس، يعني دوزوا الاخرين عاد ديروا هو باش يعني او موان كتكونوا يعني ما بقيتوش كتخافوا، او موان شديتوا لا باز. يعني لي كونستونت وليتو كتعرفوهم، كتعرفوا تاخذوهم، كتعرفوا ديروا لي زانجيكسيون او موان انتراميسكولار وسبيتاني. يعني كتعرفوا انكم تبريباريو لي ميديكامون. يعني هذه على الاقل هاد لا باز باش ملي كتجي لارجونس كتزيد انك تاخذ لانترافينوز، انك دوز السيروم، انك دير لي سوان، انك دير القبص، انك يعني تحط في الناس قدامك ميتين، انك تحط في ديزاكسيدون غراف. يعني انك بعدا اكتسبتي واحد الثقه في النفس ويعني وشخصيتك تقوات، وانك يعني بديتي كتولف داك الحالات. يعني ما كتجيكش داك الصدمه بزاف. حاجه اخرى اللي غادي ننصحكم بها هي ديما في اي سيرفيس تخلي العلاقه ديالك مع لي بيرسونيل اللي خدامين في داك السيرفيس، سوا لي زانفيرميي، سوا الماجور، سوا يعني السيرفيون جينيرال، سوا لي ميدسان، تخلي علاقتك معاهم مزيانه ومحترمينك ومقدرينك وكتقدرهم، وتبين لهم خدمتك وانك يعني داخل فوق راسك وجاي باش انك تستاجي وجاي باش انك تتعلم وانك تزيد لقدام. علاش؟ حيت خصوصا في لي زيرجونس راه غادي تعرضوا الاعتداءات، غادي تعرضوا تخسر الهضرات، غتعرضوا يعني الاهانات، غتعرضوا لبزاف د الحوايج. الا كانت علاقتكم مزيانه مع البيرسونيل فغيجيو منكم وغادي يعني غيجيو منكم، غادي يكوفريو عليكم وغادي يوقفوا معاكم حيتاش كيعرفوك اش كتسوى. يعني ديما خلي علاقتك معاهم زوينه باش على الاقل ملي كيطرى لك شي مشكل كتلقاهم هما الاولين واقفين معاك. اما الا كانوا انهم مثلا كتعامل معاهم خايب، راه كاينين دي ستاجير اللي غتشوفوهم يعني دي ستاجير وملي كتدخل كتبدا تبون بها على الطبيب وكتبدا تبون بها على داك البيرسونيل وعلى الماجور، تقول السيده هي او السيد هو اللي خدام تما، هما جايين كيستاجيو عنده، او اللي يهضر معاه بشي كلمه، او اللي يغوت عليك في مصلحتك على قبل ستاج، او شي حاجه غلطتي فيها، او كنتي غدير واحد الفوت خايب، او انك شي حاجه يعني قصرتي من جهته وديري فيها عزه نفس وتغضبي وتجي. لا، هادشي راه ما خاصوش. بنادم باغي يتعلم يحضر الراس حتى تعلمي وديري بلاصتك وتخلي بلاصتك ديما نقيه، سوا البنات سوا الولاد. خصوصا هذا الموضوع بالضبط فانا كنوجه الهضره ديالي للولاد، حيت هما اللي اغلبيه اون فوا كيغوت عليهم شي ريسبونسابل ولا شي حاجه راه ما كيرضاوش، كيدير فيها عزه نفسه وكيبدا يغوت معاه ويقدر كيتشانق هو وياه او يضرب معاه، كيخرج على سطاج وكيخرج على السمعه ديالو ولا في ليكول ولا في لوبيطال.
فانت غادي باش تتعلم فحني الراس ما فيها باس الغوت عليك في مصلحتك. انا ما كنقولش انهم يظلموك، حتى واحد ما كيقابل الظلم، لا بنت لا ولد لا مرا لا راجل لا كيف ما بغى يكون الا، ولكن يعني لا في مصلحتك كنتي غدير واحد الغلط او قصرتي في شي حاجه او باش انت تتعلم، يعني ما فيها باس ان بنادم يحني الراس حتى يتعلم. ان شاء الله يسهل عليك الله وانت واحد النهار انت تخدمي في الديبوز ديالك وما بقى حتى شي حد انه كيعاملك خايب انك كستاجير. فراه كاينين لانهم يعني لي بيرسونيل اللي كيتعاملوا معاك يعني كستاجير خايب، ولكن اون فوا انك ولو انهم كيديروا داكشي كتبقى حاني راسك وتبقى تحترمهم وتقدرهم، فراه كيبدلوا التعامل ديالهم معاكم. كاينين واحد النوع اخر اللي تفكرتو اللي غادي تلقاوه حتى هو في لارجونس بزاف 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 بزاف، اللي اون فوا داخلين مع الباب غيجيو يعني غيحتقرك. اون فوا غتجي غتبغي ديري ليه لانجيكسيون ديالو او السوان ديالو غيقولك زكاي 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 انت ستاجير ما تقاسينيش، غيبقى يطلع ويهبط فيك. هاد النوع غادي تلقاوه بزاف خصوصا في لارجونس، يعني اون فوا غتبغي غيدخلوا غتبداو تسمعوا هاد الكلمه بزاف، لا انت ستاجير ما تقاسينيش، لا انت ستاجير ما تقاسنيش، لا سير عيط لي على الريسبونسابل، سير عيط لي على الانفيرمي. يعني راه هاد القضيه غتحطوا فيها بزاف، ولكن ماشي مشكل، هاد القضيه ما تحطمكمش. يعني ما فيها عيب، ماشي عيب انك تكون ستاجر واحد النهار غتولي حتى انت بخدمتك يعني وغتولي بيرسونيل، ماشي مشكل. يعني لما خلاك صافي خلي على راحته وسير انت. راه كاينين يعني دي مالاد اللي فريمون كيقدروا، كاينين شي وحدين يعني شي ناس كنت حطيت في موقف اللي هما كيقول لك انت ستاجر، كيقول لانفيرميي لا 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 ما تقاسنيش انت، اجي انت ستاجر، اجي انت خدي لي كونستونس، اجي انت ديري لي لانجيكسيون، اجي ما فيها باس بنتي تعلمي. نتوما جايين هكاك بعدا كتعرفي لا باز سيدي كنعرف كيقولك اجي انت ديري لي لانجيكسيون، اجي انت خدمي، هو نتوما خصكم تعلموا. دوك حتى نتوما يعني اللي غتكونوا الجيل اللي طالع المستقبل، نتوما اللي غتشدوا هاد لي بوست، نتوما اللي غتخدموا. الا ما تعلمتوش دابا وهذا ملي غتجيو تخدموا شنو غادي ديروا؟ كاينين هاد النوع ديال الناس اللي فريمون كيقدروك، فريمون كيزيدوا يحبوك في الدومين، فريمون كيخليوك تفتخر براسك وبالمهنه ديالك. وكاينين شي ناس اللي كيفاش كيعاملوك راه فريمون شي لحظات لانك يعني كتكون نفسيتك ام مثلا عندك مشاكل على برا في حياتك الشخصيه او شي حاجه وانت داخل عالمك الله، وكيزيدوا كيبداو يديروا هكاك فريمون كيحطموك، فريمون كيخلوك تكره هاد الدومين في ديك اللحظه انك تكرهو، انك صافي كيهرسوك بواحد الوقيته. ولكن الا كنتي داير الدومين كيف كنقول لكم ديما وغنبقى نعاود لكم في فيديوهاتي ديما، الا كنتي داير الدومين على حب وعلى اقتناع فراه كتصبر دوك السلبيات وداك الشيء كتحاول يعني السلبي انك تقلبه وتاخذه بشكل ايجابي وتزيد به القدام. فبالعكس انك الا كنتي داير هاد الدومين غير باش ديرو ولا غير صافي غادير شي حيت ما عجبكش او مفروض عليك او شي حاجه، راه اون فوا غتعرض لهاد الحوايج اللي بحال هكا اللي سلبيه فانك غتحبس وما غتكملش فيه صافي، وغادي تحبس ما غتقدرش انك تكمل. فهادو اهم النصائح واهم الحوايج اللي نقدر نقول لكم على هذا السيرفيس. حاولت انني نتفكر لكم يعني الحوايج الاساسيين اننا نشاركهم معكم. بالنسبه للناس اللي ديما كيطلبوني انني ندير لكم فيديو على لارجونس كيفاش كيكون فيه ستاج، فانا ان شاء الله راني ناوي انني ندير لكم على لي سيرفيس كاملين، لا بالنسبه لا ريانيماسيون، لا بالنسبه لي طواليت ديال لي مرض كيفاش كيداروا، لا بالنسبه بزاف ديال لي سيرفيس. فان شاء الله راه باقي فيديوهات جايين ان شاء الله، راه غير غادا معكم دقه دقه. كنحاول لو ماكسيموم يعني ناخذ من الوقت انني نصور وانني نمونطي حيت شاد شويه كيشد الوقت هذا الشيء. فاون فوا كنكون يعني عندي الوقت راه كنصور لكم فيديو كنحطو لكم، ما كنبخلش عليكم بداكشي اللي انا عارفه وكنشاركو معاكم. كنتمنى ان هذا لا فيديو يكون فادكم انكم تستافدوا منه بشي حاجه. فراه كنفرح بزاف الا يعني شفتوا لا فيديو ديالي وخرجتوا منه غير باستفاده وحده او جوج يعني معلومات يفيدكم، فراه هذا هو الهدف ديالي من هاد لاشين وهذا هو الهدف ديالي من هاد لي فيديو. كنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا من هاد القناه، يعني ماشي تكون قناه ما كتفيدكم بحتى شي حاجه. ما نطولش عليكم فيديو اكثر من هكذا، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم، باي باي.